من المواصلات للمواصلات برضو. ايوه الحقيقه يعني لازم نعترف انه في دول كده او معظم الدول المتقدمه قوي المتحضره قوي اللي عندها نسبه كبيره من الرخاء بيبقى عندهم يعني يمكن انرجي ان هم يحبوا الحيوانات وياخدوا بالهم من الحيوانات ويراعوا الحيوانات ويصرفوا على الحيوانات ويمشوا الكلب بتاعهم ويدربوا الكلب بتاعهم وياكلوا القطه يعني يجيبوا له مدرب. في جو كده عام هم فعلا في ثقافتهم الحيوان ده حاجه مهمه جدا، عندهم الرفق بالحيوان قوي جدا وجمعيات الرفق بالحيوان متطوره جدا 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 وبيهتموا بالحيوان زي الانسان بالظبط. ولان دي الثقافه العامه فتلاقي في معظم الاسر عندها بات في البيت او حيوان اليف في البيت بتربيه، ابتداء من الفار اللي هو الهامستر للزلحفة والتمساح لغاية الحصان في المزارع الكبيرة. طب ده كله مفهوم. أسافر معايا كلبي أو قطتي أحطه في البوكس وأحطه في الشحن، ماشي برضو مفهوم. كتير من اللي حوالينا بيعملوا كده حتى في مصر، أوكي. لكن أسافر بالحصان دي اللي غريبه شويه، عشان ما اقدرش ابعد عن الحصان ولا اتخلى عن الحصان ولا اتنازل عن الحصان. ففي فعلا ست امريكانيه بتسافر على الخطوط الامريكيه وهي رحله داخليه مسافره من نبراسكا. مش الحصان الكبير ده اللي هو يعني البوني الصغير ده. البوني ده هي ما قدرتش تستغنى عنه حبيبي، فقررت ان هي تاخده معاها جوه الطياره مش في الشحن بتاع الكارجو. دخلت بيه المطار وقطعت له تيكت وقعدته جوه الطياره زي بس انا عايزه اقول لك على حاجه. انا عندي صديقه سافرت امريكا من كذا سنه وصممت انها يطلع معاها الكلب بتاعها على الطياره. انا صاحبتي امي كده يعني نام تحت رجليه. يعني ما دخلش مكان مخصص للحيوانات يتشحن فيه وبعدين تستلمه هناك. ده قعد تحت رجليها في الطياره وسافرت بيه. ولولا الكلب ده عليها انا ما كنتش اعرف انه ده ممكن يحصل. بس انا ده حصل إنه ممكن يحصل. بيحصل بقى ايه؟ لان صاحبه ماما عملت كده مؤخرا، كانت جايه برضو من امريكا للقاهره وطلبت ان الكلبه بتاعتها تطلع معاها على الطياره، بس كانت كلبه صغيره. لا دي كانت حلوه كبيره قوي يعني. قعدتها على رجلها طول الرحله، بس هي جابت من الدكتور زي روشته بتقول، لان صاحبه امي يعني عندها زي مرتبطه نفسيا ديبريشن بسيط لان زوجها لسه متوفي وكده، فهي مرتبطه ارتباط عاطفي قوي جدا بالكلب. وهتلاقي الكيس اللي بتقولي عليها كده. فجابت من الدكتور طلب مخصوص انه هي محتاجه الكلب ده معاها في الرحله عشان يديها احساس بالامان، عشان ما يجيلهاش بانيك اتاكس. ولهذا السبب طلعوا معاها. وده فعلا اللي حصل برضو مع صاحبتي. وهتلاقي الست كده برضو. الست دي برضو كده، بس الحصان يعني كبير شويه. البوني ده كبير شويه. ده كمان صغنن تقريبا، اعتقد هي خافت عليه يقشط او حاجه ان هي تاخده معاها عشان يا حبيبي او معاه البيبرون او عنده صفرة او حاجه. يعني لسه الموضوع كبير قوي بصراحه. اتفضلي يا صعب. مش عارفه يا جماعه، يعني طبعا رفقا بالحيوانات بس في حاجات بصراحه تفقع المراره، يعني مش قادره.